أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها سبحان الله. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. سبحان الله العظيم. جزاك